بسم الله الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم معزز ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں اوپیڈیا یوٹیوب چینل۔ بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى اللهم قني عذابك يوم تبعث أو تجمع عبادك اللهم قني عذابك يوم تبعث أو تجمع عبادك اللهم قني عذابك يوم تبعث أو تجمع عبادك بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى اللهم قني عذابك يوم تبعث أو تجمع عبادك اللهم قني عذابك يوم تبعث أو تجمع عبادك اللهم قني عذابك يوم تبعث أو تجمع عبادك بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى اللهم قني عذابك يوم تبعث أو تجمع عبادك اللهم قني عذابك يوم تبعث أو تجمع عبادك اللهم قني عذابك يوم تبعث أو تجمع عبادك بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى اللهم قني عذابك يوم تبعث أو تجمع عبادك اللهم قني عذابك يوم تبعث أو تجمع عبادك اللهم قني عذابك يوم تبعث أو تجمع عبادك بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى اللهم
قني عذابك يوم تبعث أو تجمع عبادك اللهم قني عذابك يوم تبعث أو تجمع عبادك اللهم قني عذابك يوم تبعث أو تجمع عبادك بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى اللهم قني عذابك يوم تبعث أو تجمع عبادك اللهم قني عذابك يوم تبعث أو تجمع عبادك اللهم قني عذابك يوم تبعث أو تجمع عبادك بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى اللهم قني عذابك يوم تبعث أو تجمع عبادك اللهم قني عذابك يوم تبعث أو تجمع عبادك اللهم قني عذابك يوم تبعث أو تجمع عبادك بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى